يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة قم حي أبهى فالأفاضل زار. يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة قم حي أبهى فالأفاضل. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد كثيرا كما تنعم كثيرا. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم لك الحمد كله ولك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره. فأهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد وأنت على كل شيء قدير. لك الحمد حمدا يملأ السماء وأطرافها والأرض والبر والبحر. اللهم لك الحمد خيرا مما نقول وفوق ما نقول. لك الحمد بالإيمان، لك الحمد بالقرآن، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسعد الله وجوهكم بطاعته، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجمعنا وإياكم في الدنيا على الخير والطاعة، وفي الآخرة إخوانا على سرر متقابلين. أحبتي الكرام، أحمل لكم هذه الليلة بشارتين. أما البشارة الأولى فعنوان المحاضرة وبشر الصابرين. وبشر الصابرين. ومعروف أنه إذا سمع الإنسان منا البشارة فإنه يتوقع الكرامة والعطاء. إذا قلت ترى عندي لك بشارة، تراني ببشرك بشيء، تتوقع كرامة وعطاء وشيئا يفرح خاطرك ويسر نفسك. فكيف إذا كان ربك تبارك وتعالى هو الذي يبشرك سبحانه وتعالى. وبشر الصابرين. فبشرى هذه الليلة لكل من صبر، بشرى لكل من ابتلي، وكلنا ذاك المبتلى، لأن الدنيا دار ابتلاء وامتحان. بشرى لكل مكلوم، بشرى لكل من فقد عزيزا، بشرى لكل من صبر وصابر وحبس نفسه على فعل الطاعة، بشرى لكل من منع نفسه عن الحرام والوقوع فيما حرم الله. اليوم أحمل لكم بشرى بشركم بها ربكم سبحانه وتعالى أرحم الراحمين. وبشر الصابرين، بشرهم بخيري الدنيا والآخرة، بالفوز والنجاة في الدنيا وبالظفر وفي الآخرة بجنات عدن. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. بشرى للصابرين. هذه البشارة الأولى. أما البشارة الثانية التي أسأل الله أن يجعلني وإياكم من أهلها، فإن هذا الاجتماع وهذا التواصي إنما هو سبيل الفائزين الناجين السعيدين في الدنيا. أسأل الله أن يسعدني وإياكم بطاعته. قال ربي تبارك وتعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر. الله أكبر. الإنسان، كل الناس، غنيهم وفقيرهم، أميرهم وحقيرهم، من يملك المليارات والملايين والعمارات والمخططات، أجمل الناس، أقبح الناس، أبعد الناس، أقرب الناس، أول الناس، آخر الناس، كلهم خسرانين. ما أعظم كلمة الخسارة، ما أعظم أن يعيش الإنسان بخسارة، يعني أسهمه كلها حمراء على طول، ما يرى يوما من الأيام اخضرارا في أسهمه، ذهابه وإيابه، قومته ونومته، زواجه وأولاده، أمواله، كلها خسارة في خسارة. سبحان الله. إذا خسر الواحد منا ريال أو صفقة أو وظيفة أو عمل أو تجارة ما نام الليل، بل بعضهم يخبلون وينجنون، وشفناهم في الأسهم كيف خرجوا عرايا في الشوارع والعياذ بالله لما خسروا شيئا من الدنيا. قل لي بربك من يصبح ويمسي وهو خسران والعياذ بالله، ما عرف الربح يوما من الأيام ولا المكسب ساعة من الساعات. هؤلاء من هم؟ كل الناس إلا. ومعلوم عند أهل العلم أن المستثنى دائما أقل من المستثنى منه، يعني ترى كل الناس خسرانين، لكن في ناس
رابحين كسبانين، أسهمهم خضراء والسوق كله خسران، دائما يمشون في الربح وغيرهم يمشي في الخسارة. من هم يا رب؟ إلا القلة، أسأل الله يجعلني وإياكم منهم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. فاليوم نحن نتواصى بالصبر، نسأل الله يجعلنا وإياكم من الصابرين الذين ينالون الفوز والنجاح وعدم الخسارة والربح الكامل في الدنيا والآخرة. حديثي إليكم عن الصبر، ومن منا لا يحتاج إلى الصبر، وهذه الدنيا دار ابتلاء وامتحان، جبلت على كره وأنت تريدها صفوا من الأقذاء والأكدار، ومكلف الأيام ضد طباعها متطلب من الماء جذوة نار. وأصدق من ذلك قوله سبحانه وتعالى الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، فهي بلاء، لقد خلقنا الإنسان في كبد. قل لي بربك من الذي اجتمع يوما من الأيام مع أحبابه فما فارقهم ولا فارقوه؟ من الذي يوما من الأيام عاش طول حياته في هناء وسرور وسعادة؟ من الذي دامت له صحة؟ من الذي دامت عليه نعمة؟ من الذي دام له ملك؟ من الذي دام له جاه؟ من الذي دام له مال؟ وتلك الأيام نداولها بين الناس، هي الأيام كما شاهدتها دول، من سره زمن ساءته أزمان، وهذه الدأر لا تبقي على أحد ولا يدوم على حال لها شان. سبحان من يغير ولا يتغير، كل يوم هو في شأن، يرفع مرة ويخفض تارة يعطي مرة ويمنع مرات. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. حديثي إليكم عن الصبر الذي هو رأس الإيمان، فإن الإيمان رأسه الصبر، ولا إيمان لمن لا صبر له. الصبر هو الذي يقودك في خضم الحياة، هو الذي يرسي مراسيك وأنت تسير في عباب من الآلام والأحزان والمصاعب والتكاليف الشرعية والمناهي المرعية، كل ذلك تواجهه بالصبر، تواجهه برفع لواء الصبر. إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. الصبر ذكره الله تعالى في كتابه كثيرا، بل بأكثر من 100 مرة ذكره الله عز وجل في كتابه. فالصبر هو حياة الإنسان المؤمن، به على الصبر تقوم حياته وعلاقاته. فالصبر هو العفة، فإن العفة صبر عن شهوة الفرج والعين المحرمة، وهو شرف النفس، فشرف النفس صبر عن شهوة البطن، وهو كتمان السر، فهو صبر عن إظهار ما لا يحسن إظهاره من الكلام. والصبر هو الزهد لأنه صبر عن فضول العيش. والصبر هو القناعة لأنه صبر على القدر الكافي من الدنيا. والصبر هو الحلم لأنه صبر عن إجابة داعي الغضب. والصبر هو الوقار لأنه صبر عن إجابة داعي العجلة والطيش. والصبر هو الشجاعة لأنه صبر عن داعي الفرار والهروب. والصبر هو العفو فهو صبر عن إجابة داعي الانتقام وحبه. والصبر هو الجود والعطاء فهو صبر على إجابة داعي البخل والمنع. والصبر هو كل حياة المؤمن، ولذلك يدل ذلك على أن الصبر مرتبط بكل مقامات الدين، وإن اختلفت معانيها وأسماءها إلا أنها تقوم كلها على الصبر. ولذلك كان مصير الصابرين وجزاؤهم أعظم جزاء. يقول سبحانه وتعالى عن أهل الجنة: أسأل الله يجعلني وإياكم منهم، حينما يدخلونها فيقال لهم وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. ويقول سبحانه: أولئك يجزون الغرفة بما صبروا، أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. ويقول سبحانه: سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. والصبر عاقبته عاقبة جميلة،
قل من جد في أمر وقل من جد في أمر يحاوله واستصحب الصبر إلا فاز بالظفر. ولئن كانت الدنيا تحتاج إلى الصبر فلا نجد من يتوظف وظيفة إلا بالصبر والمصابرة، ولا من يتخرج من جامعة ويستلم شهادة إلا بالصبر والمصابرة، ولا من يحقق مالا ويكسب صفقة إلا بالصبر والمصابرة، فهي أحوج إلى الصبر والمصابرة. قال أبو طالب المكي: اعلم أن الصبر سبب دخول الجنة، اعلم أن الصبر سبب دخول الجنة وسبب النجاة من النار، لأنه جاء في الخبر الصحيح: حفت الجنة بالمكاره وحفت النار بالشهوات، فيحتاج المؤمن إلى صبر على المكاره ليدخل الجنة، وإلى صبر عن الشهوات لينجو من النار. وقال: اعلم أن كثرة وقوع العباد في المعاصي سببه شيئين: قلة الصبر عما يحبون وقلة الصبر على ما يكرهون. فتجده لا يصبر عن الحرام فيقع فيه، ولا يصبر على الطاعة فلا يؤديها كما يأتي. وهذه الدنيا هي دار الابتلاء، وأعظم الناس فيها ابتلاء هم أهل الإيمان. قال ربي تبارك وتعالى: ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. ويقول سبحانه: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. وكما قال سبحانه: لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. ولقد أمر الله تبارك وتعالى رسوله صلى الله عليه وسلم وهو سيد الصابرين أمره بالصبر، فقال سبحانه وتعالى في أول آيات نزلت عليه من كتاب ربنا تبارك وتعالى في سورة المدثر: ولربك فاصبر. وقال سبحانه وتعالى: تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين. وقال سبحانه: واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. وقال ربي تبارك وتعالى: واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم. ولذلك فإن أعظم الناس بلاء هو رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو أعظم الناس جزاء وعطاء من الله تبارك وتعالى. والصبر قد رتب الله عليه خيري الدنيا والآخرة، فإن خير الدنيا والآخرة إنما هو في الصبر. يقول سبحانه وتعالى وهو يأمر عباده بالصبر: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. وعلق الله الفلاح في الدنيا والآخرة على الصبر، فقال سبحانه وتعالى: أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا. وقال سبحانه: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. بل إن الإمامة في الدين وعلو المنزلة في الدين لا تحصل إلا بالصبر. قال سبحانه وتعالى: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. وقد جمع الله تعالى للصابرين ثلاثة أمور ما اجتمعت لغيرهم، فقال سبحانه وتعالى: أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. والصبر هو سبب النصر. قال سبحانه وتعالى: بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين. بل إن الصبر هو أعظم ما يحمله الإنسان درعا واقيا عن كيد الكائدين. قال سبحانه وتعالى:
وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. وأهل الجنة في الجنة يدخل عليهم الملائكة فيصفونهم بأعظم صفة، فيقولون وهم يدخلون عليهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. وجعل الله تعالى الصبر عزيمة، فقال سبحانه وتعالى ولمن صبر وغفر إن ذلك من عزم الأمور. وقد علق الله تعالى على الصبر الخير الكبير والأجر العظيم، فقال سبحانه وتعالى إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير. والله سبحانه وتعالى قد أخبر أنه يحب الصابرين، فقال سبحانه وتعالى والله يحب الصابرين وجعل خصال الخير كلها في الصبر، فقال سبحانه وتعالى وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. بل إن الذي يعلم ويتفقه في دين الله ويستفيد من أوامر الله هم الصابرون. فقال سبحانه وتعالى إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. قال الإمام الشافعي وهو يصف سورة العصر فقال رحمه الله والله لو فكر الناس في هذه الآية لوسعتهم، وذلك أن العبد كماله بتكميل قوتيه، قوة العلم وقوة العمل، وهما الإيمان والعمل الصالح. كما هو محتاج لتكميل نفسه فهو محتاج لتكميل غيره، وهذا هو التواصي بالحق. وقاعدة ذلك وساقه الذي عليه يقوم إنما يقوم على الصبر. وأهل الميمنة أسأل الله أن يجعلني وإياكم منهم، هم أهل الصبر والتواصي به. قال سبحانه وتعالى ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. وجعل الله عز وجل الصبر قرين الصلاة، فقال سبحانه وتعالى واستعينوا بالصبر والصلاة وإن الله مع الصابرين. ووصف الله أهل الصبر فقال نعم العبد إنه أواب. نعم العبد عن أيوب عليه السلام إنه أواب. الصبر أيها الإخوة به عليه قوام الدين وعليه الفوز في الدنيا والآخرة. ولو نظرنا إلى الصبر لوجدنا أنه ينقسم إلى 3 أقسام. القسم الأول الصبر على المأمور، أن تصبر على ما أمرك الله تعالى به، وهذا هو الفرق. هذا هو الفرق بين اثنين يأتيهم أمر الله فيستيقظ هذا ويقوم وذاك ينام ويكسل. ما الفرق بين هذا وهذا؟ الكراهية للعمل موجودة عند الاثنين، والتكلفة والصعوبة موجودة عند الاثنين، لكن ذاك صبر واحتسب فنال الجنة، فنال الفوز والرضا، وذاك تكاسل وأعطى نفسه هواها فضل وأضل والعياذ بالله. ولذلك الصبر على ما أمر الله عز وجل، أن تصبر على المأمور. والله عز وجل قد أمر رسوله أن يصبر، فقال سبحانه واصبر فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. ولذلك ذكر قصص الصابرين وأخبار الصابرين مدعاة إلى أن يصبر الإنسان على العبادة والطاعة، كما قال سبحانه تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين. ولو جئنا إلى الصبر على المأمور لوجدنا إبراهيم عليه السلام عندنا فيه قدوة عظيمة في الصبر. أولئك الذين هداهم الله فبهداه مقتده. يؤمر بقتل ولده، الله أكبر ما أعظم هذا. أولدك الذي تضحي بنفسك من أجله ينام وأنت تتعب ليرتاح، تمرض ليتعافى، ثم يؤمر بقتله. ومتى يقتله؟ لما بلغ معه السعي، يعني لما أصبح ينفعه، لما صار يقوم بشؤونه، لما صار قرة عينه. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. الله أكبر، ما أعظم هذا الاختيار، ما أعظم هذه المشورة، ما أعظم هذه الاستشارة. هو يقول إبراهيم عن نفسه أنه قد اتخذ القرار
اتخذ القرار بالتنفيذ والصبر على المأمور، لكن باقي أنت يا إسماعيل، ما رأيك أنت؟ أنا سوف سأنفذ، لكن ماذا تقول أنت؟ قال يا أبت افعل ما تؤمر. أينا أعجب؟ أنا أعجب من صبر الولد أم من صبر الوالد؟ أنا أعجب من تنفيذ الأمر من الوالد أو من الولد؟ الولد عليه سيقع الذبح، سيموت. الواحد منا الآن إذا أيقظ ولده للصلاة يقول كما قال أحد الإخوة قبل أيام، يقول قومت أولادي للصلاة، يقول فاسمع الولد الصغير يقول للولد الكبير، يقول يا هذا أبو هذا ما يخلينا نرتاح، والله لو أنه أبونا ما خلانا ما قومنا. سبحان الله. يقول رفع عنه اسم الأبوة لأجل أنه يقيمه للصلاة. والصلاة تحتاج إلى صبر كما قال سبحانه وتعالى وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. إسماعيل يقول يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. هذا اللواء الذي يجب أن يرفع أمام أوامر الله. ارفع هذا اللواء أخي المؤمن أختي المؤمنة. كلما جاءك أمر من أوامر الله قل ستجدني إن شاء الله من الصابرين، ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما أي استسلما لأمر الله، خضع لأمر الله، صبر على طاعة الله، وتله للجبين. تله للجبين أي وضعه على وجهه. لما جاء على ذبحه اقترح إسماعيل هذا الاقتراح، قال يا أبتي إذا جئت تذبحني فلا تضجعني على جنبي الأيمن، الله أكبر، أو على جنبي الأيسر. طيب إيش أسوي بك؟ كيف أذبح؟ قال إذا جئت تذبحني فكبني على وجهي إلى الأرض. طيب ليش يا إسماعيل؟ قال لسببين. اسمع السبب الأول. قال السبب الأول حتى لا ترى عيني وأنت تريد أن تذبحني فتصيبك الشفقة فتتردد بأمر الله. الله أكبر. هذا السبب الأول. السبب الثاني قال حتى أنا لا أرى الشفرة، لا أرى السكين وهي تهوي على عنقي فأكره أمر الله وأنا أريد أن أكون صابرا مستسلما. فحط عيني على الأرض وتله للجبين وضعه على الأرض حتى يكون في قمة الرضوخ. إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين. أولئك الذين هداهم الله فبهداه مقتدر. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. أوامر الله عز وجل الآن التي تعرض علينا أمر بطاعة الوالدين، أمر بطاعته سبحانه وتعالى بالصلوات وإقامها، أمر بالتوحيد الخالص، أمر بالبر والإحسان، نجدها كبيرة على النفوس، لكن يسهلها الصبر. يسهلها الصبر. ارفع لواء ستجدني إن شاء الله من الصابرين. هذا النوع الأول من أنواع الصبر. النوع الثاني من أنواع الصبر عن المنهي، أن تصبر عما نهاه الله عز وجل. فإن النفس تحب الدعة، تحب أن تتركها على هواها، تحب أن تنظر، تحب أن ترى، تحب أن تسمع، تحب أن تفعل، تحب أن تأكل الحرام، أن تفعل الحرام. ما الذي يمنعك عن ذلك إلا الصبر؟ ولنا في يوسف عليه السلام قدوة حسنة في صبره عما حرم الله. فقد مر بامتحان صعب، وأعظم الامتحان أمام المرأة. فإن المرأة هي قمة الفتنة والشهوة كما قال سبحانه زين للناس حب الشهوات من النساء. ولذلك لا تجرب عضلاتك أمام النساء. يقول ثابت البناني رحمه الله والله لو أمنتموني على خزائن الأرض لوجدتموني أمينا، ولو أمنتموني على امرأة سوداء رأسها كأنه زبيبة لخشيت على نفسي. ولذلك قال أهل العلم لا تخلون بامرأة ولو كنت تعلمها القرآن، ولو كنت تعلمها القرآن، لأن بعض الناس تجد فيه خير وصلاح لكن يتهاون في هذا الأمر. لا، النتيجة خطيرة. ولا تقرب البنزين من النار أبدا، بل ابتعد. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ومع ذلك مرت على يوسف أعظم الامتحان، مر عليه أعظم موقف. ولعلي أقف مع يوسف وقفة بسيطة لأننا نحتاج، شبابنا بناتنا فتياتنا يحتاج إلى الصبر أمام الشهوات، لأن الشهوات الآن أيها الإخوة وصلت إلينا، أصبحت توصيل طلبات الشر إلى المنازل. كان الأول الواحد إذا يبغى شيء راح يدور وراح يسري في الليل ومساري وروحة وجية، لكن ذا الحين لا، ذا الحين قد توصل إلى البيت والعياذ بالله. قد التليفون عندك وقد الشاشة عندك وقد النت عندك. إذ لم تكن عندك لواء سترفعه كما رفع إسماعيل
ستجدني إن شاء الله من الصابرين. يوسف عليه السلام رفع لواء آخر أمام كل المناهي. يوسف عليه السلام كان شابا، ومعلوم ثورة شهوة الشباب ورغبة الشباب واندفاع الشباب. ألا ليت الشباب يعود يوما فأخبره بما فعل المشيب، ولو ان ذا الأيام به شايب عايب والعياذ بالله. بعض الناس قد شاب راسه لكن يقول عاد قلبي أخضر، ما هو أخضر إلا أحمر من النار والعياذ بالله. تجده يذهب إلى الشهوات، وقد قال صلى الله عليه وسلم: 3 لا ينظر الله إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم، ومنهم أشيمط زان والعياذ بالله. والله يا إخوتي مر علي موقف، كنت في بلد من البلاد الإسلامية التي فيها تحرر والله المستعان وفيها شيء من المنكرات، وأنا جالس أنتظر بعض الإخوة في الفندق، وإذا بي اللي معي قال: ترى هذا الرجال من السعودية. فجئنا نسلم عليه، وإذا هو رجل من القبائل وعليه يعني كبير في السن فوق 65 سنة، وإذا به والعياذ بالله في حال يرثى لها والعياذ بالله. الرجال مسطل ومعبي إلى آخر دور والعياذ بالله، وحالته فيه حالة والله يلعبون به كما يلعبون بالصبيان. أطالع أقول والله ذا الوجه ما هو هذا مكانه، الله المستعان. ثم رأينا الرجال تعبان مرة، ما هو قادر يتكلم معنا، ولكن قلت لهم لازم هذا أعود له، هذا لازم أقابله، بس خلوه شوية يأجر لنا دور ولا دورين يفضل لنا شوية، الرجال منتهي. قالوا بيفضى بعدين. فلما جاءوا في الليل أو بعد العصر دعوه وجلسنا معه، وقمت أمدحه وأقول: أنت من شيوخ ذيك الديرة ومن ذاك العلوم، وهو والله أنه بعيد منها ولا يشرفهم مثله. لكن إيش جابك هنا يا رجال؟ قال: والله تقاعدت ففضل الشيطان والعياذ بالله. قال: تقاعدت وأنا جيت هنا والله أنها ديرة زئنة وأنها أعجبتني. قلت: وش أنت عارف الشرك؟ من لا أبيع من أراضي أبوي وجدي وأجي عندها الطيبين. قلت: الله المستعان، والله مثلك في الحرم، مثلك في طاعة الله، مثلك مقدر يسلم عليه الولد ويسلم عليه الحفيد ويسلم عليه. جلسنا معه، تكلمنا معه، بكى، ندم، تحسر: يا ليتني ما عرفت الطريق، يا ليتني ما جيته. الله المستعان. فيوسف عليه السلام شاب، ومعلوم طيش الشباب وشهوة الشباب، وبعدين جميل، بل كم له نسبة الجمال؟ كم؟ 50% من آدم عليه السلام إلى آخر من خلق الله من رجال ونساء جمالهم 50% منه في يوسف عليه السلام، و50% الباقية من آدم عليه السلام إلى آخر مخلوق رجال ونساء يتطاردون في 50 هذه كلها، من يأخذ قليل ومن يأخذ كثير. قل لي بربك أنا وياك كمنا في 50 هذه. ومع ذلك يجيك الشباب يقول لك الجمال يطغي. كم أوقع الجمال من شباب وبنات، أوقعهم في الحرام والعياذ بالله. فتجدها جميلة فتفتن عباد الله، أو تجد عنده شيء من الجمال فتجده يتباهى به وقد يقع في الحرام. بل قد الشيطان يدخل على الإنسان من الجمال. وأذكر أني وقد ذكرت هذا، جاءني شاب مرة من الشباب بعد محاضرة فقال: يا شيخ والله أنا ما ودي يعني الحرام والبنات وكذا ولا أبغاهم، لكن والله يا شيخ هم اللي يعني مثل ما قال بالنفس الكلمة اللي قالها، هم يا شيخ يقطون أرواحهم عليه قط، يعني هم اللي يرمون أنفسهم عليه. ما شاء الله الشوارع كلها مرماه من العرب من يوم يمر الرجال هذا. قلت له: كيف يا أخي ليه؟ قال: والله إني ما أبغى، وإنهم هم اللي يعطوني الأرقام وهم اللي يتعرضوا لي. قلت: ليه يعني؟ قال: يا شيخ مثل ما أنت شايف يعني أنا جميل. طالعت في وجهه قلت: والله يا أخي أنت شفت المراية قريب؟ لا يكون مغشوش، يعني بعض العرب ترى ما يشوف المراية. أنت شفت المراية إن كنت جميل فأنا أجمل منك، أنا أحسن منك ألف والله. ما حد رمى عمره. يوسف عليه السلام عنده 50%، ولذلك لما دخل يوسف على النساء ماذا فعل؟ إيش سووا؟ قطعنا، ما هو قطعت، لا قطعت، يعني شغالة تذبح وتروح. من اللي بيتقطع قلبه؟ من اللي بيقطع أصبعه ولا ظفوره علشان واحد منا ذا الحين؟ لكن يوسف عليه السلام قطعنا أيديهن وقلنا: حاشا لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت: فذلكن الذي لمتنني فيه. تقول هذا اللي خبرني، أنتم قطعتوا يديكم لكن أنا تقطع قلبي من حبه والشوق إليه. فكان أجمل الناس عليه السلام. وبعدين غريب، والغريب دائما يتخفف. إذا الواحد في جماعته وقبيلته ومع أهله وفي ديرته تجده نعم، فإذا ندر سوى الهوائي والعياذ بالله إلا من رحم الله. وأذكر أني كنت في بلد من البلاد الإسلامية، وكنا في منتزه كبير ومعرض كبير، ثم جينا خرجنا من الباب، خرجوا ملايين، استغفر الله، مئات البشر، مئات الآلاف من البشر، رجال ونساء عراة ولابسين ماشيين الناس، وإذا به 4 ولا 5 من شبابنا، من شباب البلد،
وإذا بهم 2 مدري 3 ويشلشلون فيهم ويوضعون فيهم ويقول صورني أنا وياها أنا شايف العرب رجال ونسوان كلهم ماشيين، ما هم عرب عجب، الناس يمشون ولا هذول اللي يشلشلون. جيت عندهم قلت يا جماعة الخير فشلتونا، شوف الناس يمشون، امشوا مع العرب، ما قد شفتوا نسوان امشوا مع الناس، فشلتونا. فيضحك واحد منهم قال أوه هيا حتى في تلك البلاد. قلت والله إلا خسارة والعياذ بالله. فالواحد الغريب دائما يأخذ راحته، ويوسف غريب ما يعرف منه أبوه ولا جده، لكنه الكريم ابن الكريم ابن الكريم عليه الصلاة والسلام. فكان غريبا. ثم بعدين من أهل البيت، وكثير من الكلاب تمر بالبيوت لكنها تعرف أن في البيت أسد فلا تقرب، لكن هذا يدخل البيت ويخرج ولا أحد يحاسبه. وبعدين من التي تعرف عليه؟ سيدة القصر، ما هي بخادمة مثله، لا سيدة القصر. ودائما الخادم يتمنى من يطالع في وجهه، فكيف إذا سيدة القصر هي التي تطلبه وتعرض عليه؟ يعني الخطوة الأولى ما هي منها، الخطوة الأولى منها. وكثير من الناس وده يتقدم لكنها خايفة من أنها تعيي، هذه تقدم إليه وبعدين تتهيأ له. وقالت هي تلك، يعني تجملت وتزينت. وبعدين تظنون هذه المصرية إنها نص هي مرة العزيز بيأخذ أحلى مصرية، بيأخذ أحلى بنات مصر، جميلة، فاجتمع لها الجمال واجتمع لها المنصب والجاه، ما حد يقدر يقول ليش سويتي. وغلقت الأبواب، لكن بقي باب فيما بينه وبين الله ما تغلق. هنا يبدأ الخوف من الله عز وجل، وتهيأت له وتجمعت له كل أسباب الوقوع في المعاصي والسيئات. لكن يأتي الصبر، هنا يأتي الصبر. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. رفع إسماعيل ستجدني إن شاء الله من الصابرين. ورفع يوسف عليه السلام معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي. وفي آخر القصة يقول كما يخبرنا سبحانه وتعالى، قال إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. ولذلك يا أحبة الكرام الصبر عند المعصية. ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله رب العالمين. ولذلك من دواعي، حتى ولعلي أن أنبه بعجالة، من الدواعي التي دعت يوسف إلى الوقوع في المعاصي أيضا غيرة الرجال، غيرة سيد القصر. والله لكم عليه، ما هو رجال ما هو نعم. أولا كيف يدخل مثل يوسف البيت؟ يوسف ما يدخل البيوت ولا يدخل على النساء. ولذلك حتى من ابتلي أو احتاج إلى سائق أو إلى خادم أو إلى مزارع ينبغي أن يختار مواصفات. هذه الغيرة الحقيقية. اختر مواصفات، لا تجيب شباب، لا تجيب رجل كبير بالسن عاقل، جيب زوجته معه، لأن هذا رجل مهما كان. وانظر بعد أن تبين له الحق وتبين له وانكشف له الحق ماذا قال؟ أول شيء بدأ بيوسف، قال يوسف وأعرض عن هذا. طيب ايش سوى يوسف عليه السلام؟ ما عمل شيء. أول شيء بدأ بيوسف، ما قدر على المرأة أنه يعود على الضعيف، قال يوسف أعرض عن هذا، يوسف أعرض عن هذا، وانت واستغفري لذنبك. ما شاء الله، هذا اللي قدرت عليه، واستغفري لذنبك. بعدين إنك كنت من الخاطئين. قلت ترى أنت الأول يعني معك غيرك لكن يكفيك الاستغفار. ما شاء الله تبارك الله. ولذلك ينبغي أن يكون الإنسان غيور. إذا وقع الذباب على طعام كففت يدي ونفسي تشتهيه وتجتنب الأسود ورود ماء إذا كنا الكلاب ولغن فيه. إذا كان في البيت أسد، ونحن نقصد يا إخوان بالغيرة ليس التخون أو الكتم والكبت، لا، نقصد أن تهتم بأهلك وبزوجتك. لما تنزل السوق لا تخليها تنزل وحدها، انزل معها إذا أنت رجال. بناتك إذا احتاجوا قم بواجبهم، لأن هناك أبواب للشر يجب أن تغلق. أحد الإخوة كبير في السن لكنه إنسان حصيف، سمع من الشباب البلوتوث قال كيف أسوي؟ علموه كيف يبحث. راح البيت عنده 4 ولا 5 من البنات، دخل سوى بحث. أول ما دخل البيت وإذا قده يجد في جوال في البيت ومسميه اسمها فاقدة حنان. قال هو وصل الكلام، ما ضرب ولا حرب، لكن عمل العمل الصائب، عمل استقصاء. أخذ البنات كلهم خلى واحدة وراح وداهم عند جدتهم وسوى بحث إلى أن عرف من هي اللي فاقدة الحنان هذه. لما عرفها يقول الأخ الكريم هذا، يقول والله ما مر شهرين إلا هو في بيت زوجها. هذا هو العمل الإيجابي، هذه هي الغيرة المحمودة. ليست ما عاد عندنا تقفيل الأبواب الحين ولا الدنيا وصلت إلى البيوت، لكن حمايتها بإقامة شرع الله عز وجل، ثم بالرعاية، ثم بأداء الحقوق. ومن أعظم الحقوق تيسير أمور الزواج حتى تكون حقيقة شهما
ومهتم برعاية أهلك وأولادك. إذن يوسف عليه السلام رفع هذا اللواء، هذا الصبر عن المناهي. النوع الثالث من أنواع الصبر على المقدور، على ما ينزل على العبد. حكم المنية في البرية جاري، ما هذه الدنيا بدار قرار، بين يرى الإنسان فيها مخبرا حتى يرى خبرا من الأخبار. هكذا هي الدنيا، جبلت على كره وأنت تريدها، صفوا من الأقذاء والأكدار، ومكلف الأيام ضد طباعها، متطلب من الماء جذوة نار. ولنا في أيوب عليه السلام قدوة وأسوة، حيث ابتلاه الله بأعظم بلاء، فقد فقد أولاده، قيل أنه كان عنده أكثر من 30 ولد وبنت فماتوا جميعا في حياته. ثم فقد صحته عليه الصلاة والسلام، فأكلته الدود حتى كرهه أهل بلده فأخرجوه، قالوا هذا بينقل العدوى اخرج. ثم بدأت زوجته تذهب تخدم الناس حتى تطعم فلا تجد، وحتى قصت شعر رأسها مقابل أن تجد له ما يطعمه وهو في حال. وجاءت إليه امرأته يوم من الأيام قالت أنت نبي الله فاسأل الله أن يعافيك. قال كم مدة شفائي؟ قالت 80 سنة. قال وكم مدة بلائي؟ قالت 18 سنة. قال إني أستحي من الله أن أطلبه العافية ولم تتساوى مدة بلائي مع مدة شفائي. الله أكبر. يقول وإذا تساوت صار إمكانية، لكن لما وصل به الحال إلى أعظم البلاء نادى ربه. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. وما أجمل هذه الدعوة، لم يطلب فيها طلب، وإنما سلم الأمر لله عز وجل. أنت ترى ما بي وأنت أرحم الراحمين، والذي يرحم يرى أثر رحمته. قال الله فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وأصلحنا له زوجة. رزقه الله زوجة وأولادا، وأعطاه الله تعالى رفعة في الدنيا والآخرة. أولئك الذين صبروا، أولئك الذين هداهم الله فبهداه مقتده. ثم بعد ذلك نأتي إلى رسولنا صلى الله عليه وسلم، فرسولنا صلى الله عليه وسلم قد ابتلي بأعظم البلاء، فقد اجتمع عليه الصلاة والسلام كل أنواع البلاء بأبي هو وأمي عليه الصلاة والسلام. فقد والده قبل أن يوجد إلى الدنيا، ومعلوم صعوبة فقد الوالد وأن يخرج الإنسان يتيما. ثم فقد أمه وما تجاوز 6 سنوات، ثم فقد جده وما تجاوز 13، ثم فقد عمه وقد تكالب عليه الأعداء، ثم أحب زوجته ففقدها عليه الصلاة والسلام، ثم مات أولاده في حياته بأبيه وأمي عليه الصلاة والسلام، ثم مات ولده وهو في حضنه وفي حجره بعد أن أصبح يملأ الحجر، وبعد أن أصبح قرة عينه عليه الصلاة والسلام. عاداه اليهود، عاداه النصارى، عاداه مشرك العرب، عاداه المنافقين، طردوه، أخرجوه، آذوه عليه الصلاة والسلام، وهو صابر محتسب بأبي هو وأمي عليه الصلاة والسلام. اسمع ماذا أصابه عليه الصلاة والسلام. يقول الشاعر بيت من الطين، بيت من الطين بالقرآن تعمره، تبا لقصر منيف بات في نغم، طعامك التمر والخبز الشعير، وما عيناك تغدو عن اللذات إلى اللذات والنعم، تبيت والجوع يلقى فيك بغيته، إن بات غيرك عبد الشحم والتخم. لما أتتك قم الليل استجبت لها، العين تغفو وأما القلب لم ينم عليه الصلاة والسلام. فوضت أمرك للديان مصطبرا بصدق نفس وعزم غير منثلم، ولا أبوك عن الدنيا ولم تره، وأنت مرتهن لا زلت في الرحم، وماتت الأم لما أن أنست بها، ولم تك حين ولت بالغ الحلم، ومات جدك بعد الولوع به، فكنت من بعدهم في ذروة اليتم، فجاء عمك حصنا تستكن به، فاختاره الموت والأعداء في الأجم، ترمى وتؤذى بأصناف العذاب، فما رؤيت في ذوب جبار ومنتقم، حتى على كتفيك الطاهرين بأبيه وأمي عليه الصلاة والسلام، حتى على كتفيك الطاهرين رموا سل الجزور بكف المشرك القزم. أما خديجة من أعطتك بهجتها وألبستك ثياب العطف والكرم،
غدت إلى جنة الباري ورحمته فأسلمتك لجرح غير ملتئم، والقلب أفعم من حب لعائشة ما أعظم الخطب، فالعرض الشريف رمي عرضه عليه الصلاة والسلام، وشج وجهك بأبيه وأمي عليه الصلاة والسلام، وشج وجهك. ثم الجيش في أحد يعود ما بين مقتول ومنهزم، لما رزقت بإبراهيم وامتلأت به حياتك بات الأمر كالعدم، ورغم تلك الرزايا والخطوب وما رأيت من لوعة كبرى ومن ألم، ما كنت تحمل إلا قلب محتسب في عزم متقد في وجه مبتسم، بنيت بالصبر مجدا لا يماثله مجد غيرك عن نهج الرشاد عمي، يا أمة غفلت عن نهجه ومضت تهيم من غير هدى ولا علم، تعيش في ظلمات التيه دمرها ضعف الأخوة والإيمان والهمم. هذا محمد عليه الصلاة والسلام يبتلى أعظم البلاء فيلجأ إلى رب الأرض والسماء: اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس، أنت رب المستضعفين، إلى من تكلني؟ إلى عدو يتجهمني أم إلى قريب ملكته أمري؟ إن لم يكن بك علي غضب فلا أبالي، ولكن عافيتك أوسع لي. أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة من أن يحل بي سخطك أو ينزل بي عقابك، لك العتبى حتى ترضى ولا حول ولا قوة إلا بك. أيها الإخوة الكرام، الصبر على الأقدار، أقدار الله تترى ولا يرد القدر جزع جازع، وإنما الجازع سيفقد الأمرين كلها، فيفقد ما فقده من الدنيا ويفقد ما هو أعظم منه وهو أجر الصابر. ولذلك تدرع بالصبر: سأصبر حتى يعجز الصبر عن صبري، وأصبر حتى يحكم الله في أمري، وأصبر حتى يعلم الصبر أني صبرت على شيء أمر من الصبر. حديثي إليك أيها المبتلى يا من فقدت الولد، وما أعظم فقد الولد، لكن نتيجة الصابر نتيجة من فقد ولده فصبر جنة عرضها السماوات والأرض، ابنوا له بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد. يا من فقد الحبيب، يا من فقد صحته، يا من فقد عافيته، يا من فقد ماله، هكذا هي الدنيا، فلا تجمع عليك بلاءين، بل اصبر واحتسب حتى تنال أجرك في الدنيا والآخرة. واصبر فإن الصابرون لهم أجر مفتوح غير ممنون، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. واعلم أنت وأنت تصاب بالمصيبة أن الذي اختارها لك هو الله، وأنت عبد مأمور والأمر له سبحانه وتعالى، وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته. نحن عبيده، نحن تسري علينا أوامره وتنفذ فينا أحكامه، ولا معقب لحكمه سبحانه وتعالى. اختار أن ينزل عليك ما ينزل من البلاء، فاصبر واحتسب، بل ارتقي وارتفع، فارضى عن الله عز وجل يرضى عنك سبحانه وتعالى. ثم احمد الله أن المصيبة لم تكن في دينك، فإن من الناس من يصاب في دينه ولا يشعر. أو خي إن من الرجال بهيمة في صورة الرجل السميع المبصر، فطن لكل مصيبة في ماله وإذا أصيب بدينه لم يشعر، والعياذ بالله. من الناس من يفقد دينه كله وهو يضحك مسرور ومبسوط. والله أن فقد الدنيا أيسر من فقد الآخرة، لأن من فقد دينه فقد دنياه وأخراه، والعياذ بالله. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا. إذا كان الدين موفور، إذا كان حظك من الدين وافر، فأنت في خير، والله ما أصابك إلا رفعة لدرجتك وحطا لسيئاتك. ثم احمد الله أن هذه المصيبة لم تكن أعظم من ذلك، فإن من فقد ولد هناك من فقد أولاده، ومن فقد ماله هناك من فقد ماله وجاهه. وانظر إلى تصوارف الزمان والدهر، كيف كان أحدهم رئيسا فإذا به سجينا، أو رئيسا فإذا به مقتولا، أو صاحب جاه فإذا به في قبره مدفونا. من الذي غيره؟ هكذا هي الدنيا. فاصبر واحمد الله، فلعل المصيبة أن تكون أعظم، فاحمد الله على مصيبتك. يروى عن عروة بن الزبير أنه ذهب إلى الخليفة، ولما زار الخليفة أصابته الآكلة في قدمه،
فقرر الأطباء قطع رجل فقطعوها. ثم نزل ولده يلعب مع الأولاد في اسطبل الخليفة مع الفرسان، فضربه فرس على وجهه ففقد ولده ورجله، فتألم الخليفة وهو ضيف الخليفة، تألم أشد الألم لعروة. وبينما كان الخليفة يوم من الأيام في مجلسه إذا بوفد بني عبس يدخلون عليه، فلما دخلوا عليه إذا به يجد أحدهم وهو يعرفه من ساداتهم، كان يرى بصيرا يرى بعينيه، وإذا به يتكلم وهو أعمى البصر. قال له: يا فلان ألم تأتنا العام الماضي وأنت تبصر؟ ما الذي غيرك؟ قال: يا أمير المؤمنين حلت علي مصيبة لم أظن أنها حلت على أحد. قال: وما هي؟ قال: والله يا أمير المؤمنين اسمعوا المصيبة، والله يا أمير المؤمنين لقد بت ليلة ما في بني عبس أكثر مالا ولا ولدا ولا أعز جاها ولا أعظم صحة مني، إن الحوادث قد يطرقن أسحارا. يقول: ليلة أنا أسعد الناس فيها، وبينما أنا في غنمي وإبلي وشاتي وأولادي وخدمي وعبيدي في واد من الأودية بدو مخيمين، إذا بسيل عرمرم منقول من غير مطر يأتي. قال: فأخذ كل مالي. وقلنا نعرف السيول، احنا أهل المملكة ما كنا نعرف السيول إلا من قريب، شفنا كيف سوت في جدة وشفنا كيف سوت في بلادنا. نسأل الله عز وجل أن يصرف عنا وعنكم السوء والفحشاء وأن لا يحاسبنا بذنوبنا. قال: فأخذت كل مالي. قال: ولم يبقى، راح المال كله. قال: ولم يبقى من مالي إلا جمل فحل بعير وولد لي طفل صغير في سريره معلق في الشجرة. قال: فأردت أن آخذ البعير والولد، خدت الولد من على الشجرة ونزلته وأبغى أمسك البعير أقوده في الهول قال: فلما رآني البعير ند مني، يعني خاف شرد. قال: فوضعت الولد على الأرض ورحت أبغى أطرد الجمل أمسكه، فلما قال اقتربت من الجمل راح له، إذا بي أسمع صوت الصبي فألتفت خلفي فإذا به في فم الذئب، أكلها الذئب نزلها من الشجرة للذئب. قال: فإذا به في فم الذئب. قال: فقلت خلاص راح مع البلحقة، على الأقل ألحق إيش؟ الجمل. قال: فأدركت الجمل فلما اقتربت منه ضربني بخفه على وجهي فذهب بصري. قال: فبت تلك الليلة لا ولد ولا مال ولا بصر. قال أمير المؤمنين: ادعو عروة بن الزبير يسمع مثل هذا ليعلم أن مصيبة غيره أعظم من مصيبته. من منا لم يصب بمصيبة؟ لما مات الإسكندر المقدوني وهو أحد كبار ملوك الذين ملكوا العالم، لما مات قبل وفاته كتب وصية لأمه، قال: يا أمي إذا أنا مت، هو يعرف أنها تحزن عليه، إذا أنا مت فاعملي وليمة ومناسبة كبيرة، ثم قولي لا يحضر إلى هذه المناسبة إلا من لم يفقد حبيبا، اللي ما قد فقد له حبيب يجي. قال: فعملت المناسبة وأعلنوا في مملكتي من لم يفقد حبيب يأتي. قال: فلم يحضر أحد. قالت: والله لقد عزاني بأعظم العزاء. عرف المقصود أن ما هو أول واحد، ولولا كثرة الباكين حولي على إخوانهم لقتلت نفسي. ولذلك كل ما أصبت به من مصيبة فاعلم أن مصيبة غيرك أعظم من مصيبتك، فهناك من فقد وأنت أعطاك الله. قال عروة بن الزبير: لقد أعطاني الله كثيرا وأخذ قليلا، أعطاني 4 أطراف فأخذ واحدة وأبقى لي 3، وأعطاني 4 من الولد فأخذ واحدا وأبقى لي 3، فله الحمد على ما أخذ وله الحمد على ما أعطى، فهو سبحانه وتعالى لا مانع لما أعطى ولا معطي لما منع. الصبر أيها الإخوة هو أعظم ما نحمله. هناك من يفقد ولده، تفقد زوجها، تفقد حبيبها. ولذلك مما دعاني إلى الكلام في هذا الموضوع كثرة الرسائل التي أتتني والاتصالات ممن يصاب بمصيبة. إحدى الأخوات اتصلت علي قالت: يا شيخ أنا فقدت والدتي. قلت: اصبري واحتسبي فإنه لن يبقى عليها أحد. قالت: يا شيخ والله ماني قادر أصبر. قلت: سبحان الله، كيف أنت قادر تصبرين؟ قالت: يا شيخ ماني قادر أكل، ماني قادر أشرب. قلت: هذا اسمه احتجاج. الآن إذا واحد أضرب عن الطعام يضرب الاحتجاج، إذا كأنها تحتج على ربي، كأنها تقول: لا ليه يا رب، والله ما عاد آكل ولا أشرب ولا أجلس ولا عاد أتمتع ولا عاد
قلت له هذا احتجاج على ربي. ولذلك قال أهل العلم، قال جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه الصحابي الجليل: كنا نعد الجلوس في العزاء من النياحة وعمل الطعام من النياحة. ليش؟ قال أهل العلم الآن، وأضرب لكم مثل، لو عندك 4 أو 5 من الأولاد ثم ضربت واحد منهم وقام هذا اللي ضربته يبكي، قامت أمه وأخوانه وأخواته واجتمعوا كلهم عنده، إيش تحس أنت إن هذا الاجتماع من أجل إيش؟ تسخط، صح ولا لا؟ تسخط عليك واحتجاج. ولهذا كذلك الاجتماع ذا الحين في العزاء والمناسبة والجلوس، كان نقول ليه يا ربي احنا محتاجين مسوي ايش يسمون هذا الحين؟ ايش؟ اعتصام. مسوي احنا بدأ الحين سوي مظاهرة واعتصام، والأمر له سبحانه وتعالى، هو الذي أعطى سبحانه وتعالى وهو الذي أخذ سبحانه وتعالى. ولذلك ينبغي أن تظهر أسباب الراحة بل الرضا، بل لا تحزن، ولو أن القلب يحزن كما قال عليه الصلاة والسلام، لأننا بشر، لكن حزنك مأجور عليه إن لم يتجاوز الحد. فأنت وأنت تحزن تحمد الله عز وجل أن آجرك على حزنك فخفف من سيئاتك أو رفع درجتك إلى كل مكلوم. وما أعظم كلمة الحمد لله رب العالمين من مصاب، ما أعظم أن تدخل إلى مصاب أو مصابة فتسأل بعد فقد زوج أو زوجة أو ولد، قال الحمد لله له ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إنا لله وإنا إليه راجعون. قمة التسليم له سبحانه وتعالى. بعد أن أعددت هذه المحاضرة ونشرت جزءا منها في وسائل الاتصال، جاءتني رسالة من إحدى الأخوات، من إحدى البنات في الجامعة، فقدت والدها قبل سنة، وقد أرسلت رسالة كنت أعددتها، لكني رأيت أن لا أقولها بالنص، وإنما مما ذكرت تقول: لا زال رقم والدي في هاتفي، جاء العيد فأرسلت له رسالة عيد لكن لم يجبني أحد. تقول: كلما فتحت جوالي إذا بي أرى اسمه أمامي ووصفه الذي وصفته بي، أتصل لكن لا مجيب. لم أهنأ بطعام، لم أهنأ بمنام، لم أهنأ بشراب. قلت لها: والله لا ملجأ لك إلا الصبر، فالصبر هو الذي بإذن الله تعالى تطيب به الخواطر، والصبر هو الذي تعزم به الأمور، إن ذلك من عزم الأمور. كلنا نفقد أحبابا، كلنا نفقد أموالا، لكن فرق بين الصابر وغير الصابر أن الصابر يؤجر وغير الصابر يخسر، كما قال سبحانه: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم اجعلنا من الصابرين، اللهم اجعلنا من الصابرين، اللهم اجعلنا لك شاكرين، لأوامرك مطيعين، على أقدارك صابرين. اللهم إنا نسألك صبرا تقوي به عزائمنا، اللهم إنا نسألك صبرا تربط به على قلوبنا، اللهم إنا نسألك صجر الصابرين في الدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على إمام الأولين والآخرين نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. شكر الله لشيخنا ما قدمه وأجزل له المثوبة، وأسأل الله عز وجل أن يجعل ما قاله في ميزان حسناته، كما أسأله سبحانه أن يجعلني وإياكم ممن يستمع القول فيتبع أحسنه. أيها الأحباب، كلنا دعاة، كلنا مصلحون، كلنا بناه، كل واحد منا ينطلق من بيت، وكل واحد منا يأتي من مجتمع، وكل واحد منا يأتي من مكان. فكن رسول خير، وكن داعية خير، ودل الخير للغير، ووجه للناس
وادعهم إلى هذا المنشط المبارك الذي هو صرح جزى الله القائمين عليه، وهو منارة هدى في هذه المنطقة. دعمنا سمو أميرها فساندنا بالرأي وبالموافقة، فأسأل الله عز وجل أن يبارك له في وقته وفي جهده، إنه ولي ذلك والقادر عليه. ثم أيها الأحباب، أتتنا مجموعة من الأسئلة نقتصر على بعضها لضيق الوقت ولوجود مناشط بعد هذه الأمسية وبعد هذه المحاضرة، فندعو الجميع بعد أداء السنة الراتبة وبعد الصلاة بإذن الله عز وجل للعودة إلى هذه الخيمة لمتابعة الفعاليات في هذه الخيمة ومتابعة بقية الفعاليات في بقية الخيام: الخيمة الشبابية، خيمة المعارض، الخيمة الرياضية، وكذلك الخيام المصاحبة لهذه الخيمة. فنسأل الله عز وجل أن يبارك في الجهود. سائل يسأل فيقول: شيخنا المبارك، هل فضل الصلاة في العزيزية كفضلها في الحرم الشريف؟ جزاكم الله خيرا. بجاوب على هذا السؤال لأني من أهل العزيزية ولازم أفتي في مصلحتنا. العزيزية يقصد في مكة، ما هي العزيزية عندكم هنا. فضل الصلاة في المسجد الحرام كما ورد في الحديث الصحيح ب100,000 صلاة. لكن ما هو المسجد الحرام؟ اختلف أهل العلم فيه. هل هو المسجد الحرام أي مسجد الكعبة، أم هل هو الحرم كله أي حدود الحرم التي في بعض المناطق إلى 23 كيلو وبعضها في بعض المناطق إلى 7 كيلو؟ هل هذا أم هذا؟ على قول من قولين. الشيخ ابن عثيمين رحمه الله يرى أن المقصود به مسجد الكعبة فقط، لحديث إلا مسجد الكعبة، رواية إلا مسجد الكعبة. والجمهور ومنهم شيخنا الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله يرى أن المسجد الحرام كله تضاعف فيه أجر الصلاة، وهذا من فضل الله عز وجل. ويستدلون بأدلة كثيرة من القرآن ومن السنة ومن فعله صلى الله عليه وسلم. أما من القرآن فقوله سبحانه: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. والصحيح أنه أسري من بيت أم هانئ، أسري به من بيت أم هانئ. وقوله سبحانه وتعالى: إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، أي مقصود به الحرم كله ليس المسجد فقط. ومن السنة قوله صلى الله عليه وسلم: صلاة في مسجدي هذا ب1000 صلاة إلا المسجد الحرام، كما في الصحيح أيضا. وفعله عليه الصلاة والسلام، فإنه لم يكن عليه الصلاة والسلام ليترك الفاضل ويفعل المفضول، فقد وقف صلى الله عليه وسلم في الأبطح، خيم في الأبطح في المعابدة الآن، وكان يصلي فيها ولم يذهب إلى الحرم إلى المسجد. ولو كانت الصلاة في المسجد ب100,000 صلاة والصلاة في هذا المكان بصلاة واحدة ما كان يتركها صلى الله عليه وسلم، وهو أخشى الناس وأتقاهم لله كما ثبت عنه صلى الله عليه وسلم. وأيضا في الحديبية لما حجزه أهل مكة عن دخول مكة، كانت إذا حضرت الصلاة يدخل صلى الله عليه وسلم إلى الحرم فيصلي ثم يرجع إلى المعسكر صلى الله عليه وسلم. فدل هذا على أن الحرم كله حرم إن شاء الله، نرجو الله عز وجل فضله. لكن لا شك أن الصلاة في الحرم نفسها أفضل لقدم المسجد، لخروج من الخلاف، لكثرة الجماعة، هذا لا شك أنه أفضل. لكن 100,000 صلاة إن شاء الله أنها تحصل للمصلي في مكة. نسأل الله أن يرزقنا خير الجوار لها. سائل يقول: كيف نحصل على نص المحاضرة؟ وجزاكم الله خيرا. المحاضرة منشورة عندكم على موقع وتنزل إن شاء الله بكرة أو بعد بكرة على اليوتيوب بإذن الله عز وجل. وأيضا تغريدات تويتر بإذن الله تعالى في المنتدى تخرج بإذن الله عز وجل. الحمد لله الخير الآن أصبح متيسر والوصول إلى الخير سريع، لكن نسأل الله تعالى أن يعلمنا ما ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا، وأن يجعل ما نقول وما نسمع حجة لنا لا حجة علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول: نصيحة تقدمها للشباب بروح شبابية.
اللهم الروح الشبابية راحت، لأن احنا عندنا شيبان يعني، فراحت الروح الشبابية. لكن نصيحتي للشباب بروح الشباب، وأنا لا زلت شباب، أنا أقول الشباب عمر يذهب سريعا، والله يا ليت الآن أني أرسب في السنة سنتين، ودي أخذ السنة بسنتين ولا بثلاث، لكن العمر يمضي. الواحد منا وهو صغير كان يتمنى أنه يصير عمره 18 علشان يأخذ الرخصة ويسوق، ويوم دخل قال والله متى أتخرج من الجامعة وأتوظف وأتزوج، ذا الحين أنا ودي والله أخذ في السنة سنتين ولا ثلاث. لكن الأيام تمضي والعمر يجري والشباب مسؤول عنه، والذي ما فيه يقول من لم يفيده، هذه من قصائد الشباب، من لم يفيده في شبابه ما نفعه العمر شائد. يقول من لم يفيده في نطوحه ما نفعه العمر شائد. لو به شمس كان من أمس، فاجمع من شبابك لآخرتك ولكبرك. من الناس من يجمع في شبابه النار والجمر والعياذ بالله. وأقول دائما لإخواني ولأولادي تراها مرحلة مراهقة كذا، بس من 15 إلى 25 لازم من الخسائر، لكن اخرج بأقل الخسائر، اخرج بأقل الخسائر واجمل واغنم، فإنه العمر يجري. أسأل الله عز وجل أن يوفقني وإياكم لما يحب ويرضى. أحبتي الكرام، أحب أن أنبه على شيء. أولا أسجل إعجابي وعظيم يعني حقيقة ثنائي الذي أسأل الله عز وجل أن يأجر الإخوان القائمين على هذه الخيمة خيرا، فأنا والله أعجب بها من سنة إلى سنة، ولا عجب في ذلك ولا غرابة. فشباب المنطقة وأهل المنطقة هم رافعوا راية الدعوة إلى الله عز وجل، وهم الذين نشر الله بهم الخير. أسأل الله أن يبارك في الجميع، قولوا آمين. لكن أنا أقترح على الدكتور عبد الله والإخوان المشرفين يعني خيمة، حقيقة إنها ظلم لهذا المكان، هذه ما هي خيمة، هذا منتدى ملتقى يعني جمع كل الخير كله، بل إذا كان كلمة مركز قليلة عليه. هذه خدمة للرجل، للمرأة، للبنت، للولد، للصغير، للكبير، حتى الخادمات، يعني حتى خادماتكم يبغون ينصحونهم ويزينونهم لكم. المرأة تيجي تسمع خير، والولد يجي يسمع خير، والبنت تسمع خير، وما هو خير فقط يعني نصيحة، لا، نصيحة وكلمة طيبة ومعلومة هادفة ووجه بشوش وتعامل راقي وترفيه مبارك، كل هذا بفضل الله عز وجل وتوفيقه سبحانه وتعالى أولا وأخيرا. فالحمد لله. أسأل الله أن يجعل هذه الأعمال لميزان حسنات من قام عليها، قولوا آمين. وأن لا يحرم الجميع من أمير المنطقة إلى أصغر من يعمل في هذا المكان، أن لا يحرمهم أجرها، وأن يجعل ذلك بركة في أعمارهم وفي أولادهم وفي أهلهم. ترى ودهم يا أخوانهم يتمشون، ودهم أنهم ينبسطون، ودهم أنهم رقودهم في بيوتهم، لكن ما الذي أتى بهم؟ إنما هو حب الخير للغير، فأسأل الله أن لا يحرمهم ذلك. ويا أحبتي الكرام، كما قال أخي الشيخ مانع، أنتم دعاة. الواحد لا يجي الحالة، يجيب أهله وعياله وزوجته وأولاده، ويجيب أرحامه وبأقاربه وبأهل بيته وبأسرته، ويجلس كل ما جلس في مجلس. يا أخوان ترى في خيمة، ما هي خيمة، لا تقولون خيمة، غير اسمها يا شيخ، والله حرام أن يقال خيمة، هي أكبر من ذلك. أنا يوم قالوا خيمة قلت يعني فيها عمودين ونقعد مع ثلاثة، لكن لما رأيت إذا عرض لم أرى بعيني، لا زلت أسمع فسمعت العجب، فكيف إذا رأيت وكيف إذا اطلعت؟ ولذلك يا أحبتي الكرام، أنتم تزورون وتمرون وتشوفون. هذه أولا نشكر الله عليها، ثانيا ندعو لإخواننا القائمين عليها، ثالثا ندعمهم بالرأي والمشورة، وهذه مهمة يا أخوان. ترى والله كل هذه الأعمال ما تأتي إلا بآراء، وقد يفتح الله عز وجل بالرأي، بالمشورة، بالدعاء لهم بالثبات والتوفيق والسداد، بالدعوة إليها، أن تدعو إليها وتدل عليها وتنشر الخير وتدل الناس عليها. ثالثا ورابعا وخامسا وسادسا الدعم. ترى هذه الأعمال يا أخوان ما تأتي هكذا، ولا تظنون أن وراء هذه الأعمال يعني ميزانيات، هي والله لو دفعت فيها أغلى الميزانيات وأثمنها والله ما توفيها حقها. لكن يا أخوان هذا الدين دين الله. شوفوا كم ندفع لبيوتنا وكم ندفع للدين، والذي ينتصر من هو؟ الدين، لأن الدين دين الله عز وجل. الآن أنا أحدثك الآن، يلي تستلم 20,000 أنت، أنا شايفك تستلم 20,000 ما شاء الله تبارك الله، ولا أنت بالله عليك من 20,000 كل شهر كم لله؟ يا شيخ مالك كم لله؟ هو ما هو بالميزانية أصلا، الله المستعان.
للمرأة، للسيارة، للأجار، للتمشية، للمطعم، للعزايم، للمناسب، ولله. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لمن؟ لله رب العالمين. ومع ذلك ينتصر الدين وينتشر، ما هو بالدعم، ينتشر حتى بالعداوة، يعادونه ينتشر. سبحان الله العظيم. يريدون أن يطفئوه، لكن يطفئون من؟ يطفئون نور الله؟ والله لا ينطفئ، بل يزداد بعز عزيز أو بذل ذليل. فلا تظن أنك إذا خدمت الدين إلك فضل، لله الفضل والمنة، بل احمد الله أن جعلك خادما لدينه، وأن جعلك ممن يساهم في دعم هذا الدين وفي نشره. وإلا دين الله منصور بنا أو بغيرنا، وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. نسأل الله يجعلنا وإياكم ممن يستعمل في دينه ويستخدم في طاعته. أحبتي الكرام، هذا الموضوع، هذه الخيمة التي تتطور سنة بعد سنة، وهذه الأعمال المباركة يقوم عليها المكتب التعاوني. المكتب التعاوني لدعوة الإرشاد بمنطقة العسير، بمنطقتكم يعني. ما بنجيب عرب من الشارع ينصرونه ولا يدعمونه. تبغون نروح نقول أهل الغرب ولا أهل الشرق ولا أهل الرياض وهم فيهم الخير والبركة، نبغى نروح لهم ادعموا أهل المنطقة؟ لا، أنتم أولى بها، أنتم أولى بأهلكم، والأقربون أولى بالمعروف، وأنذر عشيرتك الأقربين. نحن لا نطلب الكثير، بل القليل الذي يأجركم الله عز وجل عليه. والأخوة عندهم مشروع جميل، وهو مشروع الاستقطاع الشهري. وأنا دائما في كل لقاء أحث على الاستقطاع، لأن الاستقطاع فيه خير كثير وفيه فضل عظيم. أول خير في الاستقطاع أنه عمل دائم، وأحب الأعمال إلى الله إيش؟ أدومها وإن قل. وكان عمل رسول الله صلى الله عليه وسلم ديمة، أي دائم. والدائم هذا أجر متصل، لأن الآن بنطلب يعني تبرعات، ونقول تبرعوا للمكتب التعاوني، تقوم تخرج 1000 ريال وخلاص، بيضة عاقر مثل ما يقولون، بيضة ديك وإذا جيناك بعد سنتين تبرع، قال إذا تبرعت ب1000 ريال ذاك اليوم خلاص راحت 1000 ريال. نحن نقول لا، تبرع لكن خله دائم. هذا السبب الأول، إنه أحسن لأنه دائم. ثانيا، لأن فيه تطهير سريع لكل ما يدخل عليك. يعني كل شهر راتب لله حق في هذا الراتب يا أخي، كم قصرت وكم أخطأت وكم تجاوزت. طيب هذا تطهير سريع، كل شهر يطهر بيومه يخرج منه. والزكاة كما تعلمون هي الطهر والنماء والزيادة، يعني لك زيادة شهرية من رب العالمين. ما عندكم ينفد وما عند الله باق، يمحق الله الربا ويربي الصدقات، بل تزيد بل تزيد بل تزيد. والله لو جينا عندك وقلنا لك إيش رأيك، عندنا وظيفة ب10,000 ريال مقطوعة، ولا عندنا وظيفة ب5,000 ريال وتزيد كل شهر 500 ريال زيادة، إيش تختار؟ تختار أبو 500، صح ولا لا؟ لأنها بتزيد، وتقول والله بعد سنتين قدري مثل ذاك أبو 10، وبعد 5 لقيت. فنحن نقول لك بل تزيد بل تزيد بل تزيد. عندك علاوة شهرية من ملك الملوك سبحانه وتعالى. نحن كم فرحنا بالعلاوة يوم جتنا وبالزيادة يوم جتنا، نسأل الله أن يزيدنا من فضله. قولوا آمين ويجعلنا من الشاكرين له. لكن هذه زيادة ربانية، كل شهر تجيك علاوة. بسبب ماذا؟ بسبب الاستقطاع الذي تخرجه من راتبك. هذا السبب الثاني. السبب الثالث أنك ما تشعر به، لأنه منك من البنك إلى البنك وما دريت. لأنك يوم تيجي نقول لك تبرع، تقوم أول شيء تدخل يدك في المحفظة ما تخرجها، تشوف أبو 500 تطرف هذه، تقول والله هذه بيجينا ضيوف ذا اليوم ولا بيجينا كذا ولا. وعند 200 تقول ولا 100 قلت هذه للمرأة وتبغى أسواق وذا الحين بها عزائم. وعند 50 قول والله هذه بروح بهذا الحين أشتري عشاور. وعند 10 قال هذه والله بنشتري ذا الحين لبن ولا لولد يبغى يتمشى. في عود لين يعود على الريال، ولو به نص دفع نص، لأن المال صعب إخراجه إلا على الصابرين. ولذلك قال عليه الصلاة والسلام والصدقة برهان. كيش برهان؟ يعني برهان لأن ما في واحد منا بيدفع ريال بلاش، صح ولا لا؟ تدفع ريال عشان إيش؟ عشان تلاقي خدمة ولا تلاقي مقابل. فإذا دفعت لله هذا دليل صدق إيمانك أن الله سيجزيك خيرا منه، ولذلك كان برهان على إيمانك. لكن إذا كان الاستقطاع ما تدري، ما تعرف، تكتب 500 ريال وتروح منك ما شفتها. هذا الرابع أو الثالث. الرابع
أن ما عاد للشيطان مجال عليك، لأنك ضربته قمعته مرة واحدة وخلاص. لكن مثل ما قال الواحد، جينا مرة نطلب تبرع كان الوالد موجود، فقالوا الإخوة قالوا بعدين يا شيخ بعدين، قال لا أبغى ذا الحين بعد وسوسة الشيطان وشور المرأة، لأن هذه المرأة غير الموفقة، المرأة الصالحة إن شاء الله لا تدلك على الخير. هذه شيئين مهم. إذا قلت بتصدق ورحت للبيت قال الشيطان ما تصدق وتغلق راتبك من يسلفك آخر الشهر، والله إنك مفلس. رحت عند المرأة، ها يا مرأة أبى أتصدق في سبيل الله، قالت يا خبل حنا أولى بفلوسنا، ضيعت فلوسنا على العرب، أعطيت الناس والله إنهم في خير ونحن إلا من وفق الله. عائشة رضي الله عنها امرأة لكنها تبرعت بمالها كله وحي صايمة ما لقت فطورها رضي الله عنها وأرضاها. وأم محمد زوجة طلحة بن عبيد الله جاه 1,000,000 درهم نصيبه، فما بات تلك الليلة؟ قالت ايش بك مهموم؟ قال مهموم 1,000,000 فين أوديها؟ الله أكبر، احنا نقول مهموم نبغى 1,000,000 وهو 1,000,000 يبغى الفكة منه. قالت وما عليك أنفقها في سبيل الله وفي الأقربين. قال فما أصبح الصباح وبقي منها شيء. هذه المرأة الموفقة، أسأل الله يجعلنا وإياكم من الموفقين. فهذه فرصة تجمع الشيطان ما عاد له عليك طريق. وبعدين يا إخوتي الكرام، الاستقطاع يضمن للمكتب التعاوني دخل ثابت علشان يضعون برامجهم الدعوية ومناشطهم وأعمالهم ويضعون ميزانيتهم. لأن الإخوة حقيقة أنا أعلم كم يعانون، يوم يجيهم شهر يجيهم 20,000 و5 شهور ما معهم ريال. طيب هذه نفقات منين تخرج؟ هذه الأعمال منين تخرج؟ كم يكلف؟ أنا ما أريد أني أخرج شيء. لو دعينا الدكتور عبد الله الآن وقلنا له كم كلف المخيم، إيش رأيكم لو عندك زواج وسويت هذه الخيمة كم بتكلفك؟ كم؟ والله تكلفك مئات الآلاف. طيب ومنين هذه؟ مني ومنك. ليه مني ومنك؟ بعض الشباب يجي يقول لا قلنا الكلام هذا، قال يا أخي المحسنين. طيب أنت من المحسنين؟ أنت من المسيئين؟ حين نقول لك أنت من المحسنين، قال لا يا أخي روح للمحسنين، يعني إنه هو من المسيئين ما يبغى هو. وبعضهم إذا جينا كلمنا قال الدولة. طيب الدولة عليها مسؤولية وأنت ما عليك مسؤولية؟ يعني أنت ما تدخل الجنة؟ ما تريد الله والدار الآخرة؟ فالاستقطاع في سبيل الله عز وجل يجعل للثابت هذا الدخل الثابت، يجعل يؤمن لهم استراتيجية وميزانية يعملون مشاريعهم، ما هو يوم يزيد ويوم ينقص. وهذا الاستقطاع يا أحبتي الكرام سهل جدا، ترى ما يكلف شيء. ما نطلب منك تروح بنك عشان لا تقول والله باقي بروح البنك، ما نطلب منك، بنجيك لا عندك وبنسلم على خشمك وبنقول لك تعال وبنسحبك. ومن الناس من لا يدخل الجنة إلا بالسلاسل. بس زين تراها جنة، دخلتها بالسلاسل ولا بغيره؟ لكنها جنة عرضها السماوات والأرض. والله يا أخوان إن في ناس الآن يروحون النار بلاش، وفي ناس يكرون على أنفسهم للنار، صح ولا لا؟ قد شفت واحد يروح النار بلاش في الأيام؟ لا، يشتري شريط الأغاني وهو ب50 وبكت الدخان وهو ب10، الله يغليه. ويسافر خارج المملكة، يسافر يا أخوان يأخذ عمره ولا يضيع عمره؟ والله يضيع عمره. كم يسافر به؟ بكم؟ والله أقل شيء 50,000 في 20 يوم. وش علشانه؟ أكل، بقي من الأكل شيء؟ طالع في الخضار بقي من الخضار شيء؟ لكن إذا أنفقت في سبيل الله فإنها تبقى لك، يربيها الله عز وجل لك. وفي ذا الحين، حتى في ذا الحين وصول للنار بالتقسيط. قبل أيام أقرأ في الجريدة قال تقسيط السفر إلى الخارج، نسافر بالتقسيط، ادفع 500 ريال طول السنة ونسفرك تضيع عمرك والعياذ بالله. حنا نقول لك ادفع 500 ريال ونضمن لك بإذن الله بضمان الله وضمان رسوله صلى الله عليه وسلم الذي لا ينطق عن الهوى أن تجدها في يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون، أن تجدها يوم القيامة فتسرك قد رباها الله لك مثل الجبل. تقول يا ربي أنا ما أنفقت مثل الجبل، ما عندي مثل الجبل. قال الله ربيتها لك، يربيها كما يربي أحدكم فلوة كما قال عليه الصلاة والسلام. فنحن نطلب منكم أيها الإخوة. بعدين اعتبرها العلاوة السنوية. الآن كنا باقي بعد 4 أشهر إن شاء الله بتجي العلاوة، صح ولا لا؟ خلاص اعتبر العلاوة هذه إنها ما جتك. أصلك الحين تمشي أمورك بدون علاوة. هذه العلاوة سنة واحدة، نطلب منك علاوة سنة واحدة بس، نطلب منك علاوة سنة واحدة اجعلها لله عز وجل. لا تهزون رؤوسكم وتطلعون ما يدفع واحد منكم ريال. ايش رأيك؟ نبغى نمسكهم واحد ما يصلح. وكلامي هذا ما هو للرجال بس، كلامي هذا للنساء. وبيني وبينكم ترى النسوان في الزكاة والصدقة
أطلق من بعض الرجال، ولو ما تزعلون مني، والله يا بعضهن أنهم أطلق، أنها تنفق في سبيل الله ونجمع في التبرعات فتخرج منها من الخير. وقد قال صلى الله عليه وسلم للنساء خاصة: تصدقنا فإني رأيتكن أكثر أهل النار، والعياذ بالله. ولذلك ندعو المرأة للصدقة. والله يا إخوان ألقيت محاضرة في رابغ، مدينة رابغ اللي تعرفونها، في مسجد من أفخم المساجد وأفضل المساجد وأوسع المساجد، ويوم دخلت مع الباب اللي مكتوب على الباب مسجد المدرسات المعلمات، مسجد المعلمات. قلت: إيش مسجد المعلمات هذا؟ قالوا: والله يا شيخ هذول معلمات، 10 معلمات جاءوا سكنوا هنا 3 سنوات، عزموا 10 معلمات أنهم يبنون مسجد، والله لقد بنوا المسجد هذا كله اللي تشوفه من رواتبهم. 10 معلمات قالوا قد نقلوا كلهم ورجعوا إلى ديرتهم، وبقي هذا شاهدا لهم: من بنى لله مسجدا ولو مفحص كطاه بنى الله له بيتا في الجنة. فالحديث للنساء في استقطاع عند النساء، في استقطاع عند النساء، وفي استقطاع عند الباب هناك. لا يخرج أحدكم، تراني طالبكم أنكم تنفقون في سبيل الله، علشان أول شيء أكسب أجر أنا، وأنتم والله تكسبون أجر. ومن هو اللي تعامل مع ربي فندم؟ من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه لكم؟ والله إني على ثقة إن شاء الله إني لو جيت الحين ودخلت قلت أبغى من كل واحد منكم 500 ريال سلف، بتسلفوني إن شاء الله أنكم ما تقصرون، والله ما أدري. بتسلف. طيب لو دخل الأمير وقال أبغى من كل واحد منكم 500، والله أنت تسابقون بال5000. ولو دخل الملك وقال أبغى منكم سلف 500 وأردها لكم، والله تتسابقون بالملايين، لأنكم تعرفون أنه بيردها، وما هو بيردها بس، بيردها وبيكرمكم وبيعطيكم. ربكم ملك الملوك يقول: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. قال أبو الدحداح: يا رسول الله يطلبنا القرض؟ الله يقترض منا، يتسلف منا؟ قال: نعم. قال: ولما؟ قال: من أجل أن يدخلكم الجنة، من أجل أن يدخلكم الجنة. هبوم الجنة من هو باغيها؟ قولوا كلنا باغيها إن شاء الله، كلنا باغيها. أما أبو 5 وأبو 10 وال20 وال100 طرف هذا الليل، ما نبغاها، نبغى أبو 500. تراها شايب واحد، ما هي كثيرة. 500 والله ما تنقص، بل تزيد. والله بركة في مالك يصرف الله بها عنك من السوء والفحشاء، ويصرف الله عنك بها من الأمراض والداء ما لم يعلمه إلا هو سبحانه وتعالى. أنفقوا في سبيل الله يا ابن آدم، أنفق ينفق عليه. اللهم من أدخل يده في جيبه فأخرج قلمه وكتب تبرعا، أو كتب، ما نبغى تبرع، نبغى استقطاع، كتب استقطاعا هذه الليلة، اللهم اجعل له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا. اللهم ارزقه من حيث لا يحتسب. اللهم اجعله بركة في ماله، بركة في أولاده، بركة في عياله، بركة في حلاله. اللهم اجعلها حجابا عنه من النار، اللهم اجعلها حجابا عنه من النار. اللهم داوي بها مرضاهم، اللهم شاف بها مبتلاهم، اللهم ارحم بها موتاهم. اللهم اعط منفقا خلفا، اللهم اعط منفقا خلفا، اللهم اعط منفقا خلفا. تكفون. بيضوا وجه الله، بيض وجوهكم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بالله لفظك هذا سال من عسل، أم قد صببت على أفواهنا العسل. جزى الله شيخنا وكتب أجره وأعلى قدره، وجعل ما قاله في ميزان حسناته. شيخنا هو تاج رؤوسنا، قد قدم الكثير، ونسأل الله عز وجل أن يعلي قدره. ثم له تكريم من الراعي الرئيسي لهذه الخيمة، شركة الاتصالات السعودية، فليتفضل شيخنا ليستلم جائزته وليستلم درعه من الراعي الرئيسي لهذه الخيمة. شيخ أنس أبو سيد. لا. وننتقل أيها الأحباب إلى الصلاة في الساحة الخارجية، وبعدها نعود إلى هذا المكان. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.